السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنشوفوا الدرس ديال المعادلات والمتراجحات. المعادلات من الدرجة الأولى بمجهول واحد. غناخد واحد التعريف بسيط. كل معادلة من الدرجة الأولى تكتب بشكل عام A x زائد b كتساوي صفر، بحيث A و b عددان حقيقيان معلومان، بحيث A و b عددان حقيقيان معلومان. حل المعادلة ax زائد b كتساوي صفر هو البحث على المجهول x، هو البحث عن المجهول x الذي يحقق المتساوية ax زائد b كتساوي صفر. إذن الهدف ديالنا هو أننا ملي تكون عندنا معادلة على شكل ax زائد b كتساوي صفر، فالهدف ديالنا هو نجبدو المجهول ديالنا اللي هو x نشوفوه شحال كيساوي. كاين طرق ديال الحل اللي غادي نطرقوا ليها دابا ان شاء الله. بالنسبه اذا كان a يخالف الصفر، a يخالف الصفر ولدينا المعادله هي ax زائد b كتساوي صفر وعندنا a كتساوي صفر، فإن x تساوي ناقص a تخالف صفر عفوا. إذن ax زائد b كتساوي صفر وعندنا a يخالف صفر، يعني كيساوي لنا عدد صحيح طبيعي، فإن المجهول ديالنا x كيساوي ناقص b على a. هذه من جهة. في حالة إذا كان a يساوي صفر و b كذلك يساوي صفر، فإن جميع الأعداد الحقيقية حلول لهذه المعادلة. بمعنى عندنا ax زائد b كتساوي صفر، عندنا a كيساوي لنا صفر أو كيساوي عدد صحيح طبيعي آخر، المهم ما كيخالفش لنا الصفر، و b كذلك. إذا غادي نلقاو فإن جميع الأعداد الحقيقية حلول لهذه المعادلة، فإن جميع الأعداد الحقيقية حلول لهذه المعادلة. في حالة ما كانت عندنا a يساوي صفر و b تخالف الصفر، فإن المعادلة ليس لها حل. غندوزو دابا للتطبيقات باش نفهمو أكثر. جوج x زائد 3 تساوي صفر. إذن عندنا هاد المعادلة المطلوب منا هو نعرفو المجهول ديالنا x شحال كيساوي. إذن أول حاجة غادي نديرو جوج x تساوي عندنا جوج إكس زائد 3 تساوي صفر،
غناخدو جوج إكس اللي فيه المجهول ديالنا ونديرو تساوي هاد 3 فهو عدد صحيح طبيعي، يعني غنرجعوه للطرف الآخر وغنخليو اللي عندنا فيه العدد اللي عندنا فيه المجهول في الجهة الأخرى. جوج إكس تساوي، إذا غنعملو جوج إكس كتساوي، قلنا هاد العدد الصحيح الطبيعي ديالنا نرجعوه للطرف الآخر. عندنا هنا زائد، إذا شنو غتولي لينا؟ غتولي لنا ناقص. ملي كنرجعوه للجهة الأخرى كنقلبو الإشارة، عندنا زائد غتولي ناقص، ولا كانت عندنا ناقص غنرجعوها زائد. ناقص 3. عندنا واحد جوج إكس، حنا بغينا غير الإكس، إذا شنو غادي ناخدو؟ غنحطو غير الإكس تساوي، ولكن جوج شنو غادي نديرو بها؟ غترجع لينا في المقام، يعني ناقص 3 على 2. إذا للمعادلة حل وحيد هو ناقص 3 على 2. ندوزو نشوفو التطبيق الثاني. لدينا جوج إكس زائد 5 تساوي 27. شنو قلنا؟ أهم حاجة عندنا اللي عندنا فيه الإكس، اللي عندنا فيه العدد المجهول خاصنا نخليوه بوحدو في الطرف، والأعداد الصحيحة الطبيعية في الطرف الآخر. ديجا عندنا 27 في الطرف الآخر، إذا جوج إكس هذا هو اللي عندنا فيه المجهول نخليها بوحدها تساوي 27. نحطها كما هي، وهاد 5 غنحولوها قلنا للطرف الآخر، إذا هنا عندنا زائدة تولي ناقص، وغنحطو العدد ديالنا 5. 27 ناقص 5 هي 22. إكس تساوي 22 على 2. إذا إلا جينا بسطنا هاد العدد هو إكس كتساوي 11. إذا للمعادلة حل وحيد وهو 11. غنشوفو ندوزو التطبيق الثالث. 6 إكس زائد 3 تساوي 11 إكس ناقص 1. إذا كنلاحظو عندنا 6 إكس وعندنا 11 إكس، نحاولو نقربو مع بعضياتهم، غادي تسهل لينا في الجمع ديالهم اولا في الطرح ديالهم، غادي حيت ديجا فيه المجهول إكس إكس، إذا غادي تسهل لنا يا إما نديرو اليوم الجمع أو الطرح، والأعداد الصحيحة الطبيعية اللي ما معاهمش المجهول إكس بوحدهم للطرف الآخر. 6 إكس قلنا هاد 3 غادي نرجعوها للطرف الآخر، و11 إكس نجيبوها وحدة 6 إكس، إذا 11 إكس غنجيبوها 6 إكس. الإشارة هنايا ديال 11 إكس فهي إشارة موجبة، ما بيناش ولكني نعلم أنها إشارة موجبة، إذا غنحولها للطرف الآخر. شنو قلنا؟ أنه ملي كنبغيو نحولو للطرف الآخر كنبدلو الإشارة، عندنا زائد غتولي لنا ناقص 11 إكس تساوي ناقص 1 غنخليوها كما هي، قلنا زائد 3 غنحولوها للطرف الآخر، عندنا هنايا الزائد شنو غتولي؟ ناقص، ونحطو العدد ديالنا اللي هو 3. دابا غيسهل لينا نحسبو 6 إكس ناقص 11 إكس، غناخدو الإشارة ديال العدد الأكبر اللي هو 11 إكس، الإشارة ديالو هو ناقص، غنحطوها 6 إكس ناقص 11 إكس هي 5 إكس تساوي ناقص 1 ناقص 3. شنو كنلاحظو هنا؟ أنهم ناقص 1 ناقص 3 ملي كيكون عندنا نفس الإشارة كنجمعوهم، ناقص 1 ناقص 3 كنحطو الإشارة ديالها اللي هي ناقص، عندنا نفس الإشارة إذا نقوم بالجمع. 4 هي ناقص 4 إكس، دابا القضية باينة، إكس كتساوي ناقص 4 وكنجيبو ناقص 5 للمقام، ناقص 5 أي إكس 4 على 5. إذن للمعادلة حل وحيد وهو 4 على 5. دابا نشوفو إلا كانت عندنا واحد الحالة أخرى اللي هي أ و ب عددان حقيقيان معلومان. حلول المعادلة. حلول المعادلة
AX زائد B عامل CX زائد D تساوي صفر. هي حلول المعادلتين AX زائد B تساوي صفر أو CX زائد D تساوي صفر. ناخذ مثال باش نفهمو أكثر. مثال المعادلة التالية: 2x زائد 4 عامل لناقص 3x ناقص 5 تساوي صفر. إذا شنو قلنا؟ هي على شكل المعادلة ax زائد b عامل cx زائد d. قلنا كتكون عندنا سواء ax زائد b تساوي صفر أو cx زائد d تساوي صفر. غنطبقوها في هذا المثال هذا. هي 2x زائد 4 تساوي صفر أو ناقص 3x ناقص 5 تساوي صفر. اللي هي إلا جينا يعني كل وحدة دابا غادي نحاولو نجبدو الإكس. اللي هي 2x غادي نرجعو 4 للطرف الآخر. 2x تساوي عندنا إشارة موجبة غتولي لنا إشارة سالبة ناقص 4 أو ناقص 3x تساوي عندنا إشارة سالبة غتولي لنا إشارة موجبة 5. إذن هنايا غنحاولو نجبدو الإكس. الإكس تساوي ناقص 4 على 2 أو إكس تساوي 5 على ناقص 3. غنشوفو دابا في حالة المعادلة كانت تستلزم النشر. إذن المعادلات والنشر. ناخذ واحد المثال بسيط: 2 عامل 3x زائد 2 ناقص 5 عامل x ناقص 1 تساوي صفر. إذن باش غادي نجيو نجبدو الإكس ديالنا، يعني ضروري ما أننا خصنا نديرو عملية النشر بالنسبة 2 عامل 3x زائد 2 وبالنسبة ناقص 5 عامل x ناقص 1. إذن غنحاولو نشرو 2x 3x و 2 في 2. إذن 2 في 3x هي 2 في 3 هي 6 و x 6x زائد 2 في 2 اللي هي 4. دابا غندوزو للطرف الآخر ناقص 5 في 1 x عندنا ولكن راه كاينه واحد الواحد مبيناش. 5 في x اللي هي ناقص 5 x ناقص 5 في ناقص 1. إذا شنو قلنا؟ لاحظوا معايا عندنا ناقص 5 في ناقص 1، وملي كتكون عندنا ناقص مضروبة في الناقص كتساوي لينا زائد. إذا ناقص 5 في ناقص 1 هي زائد 5 تساوي صفر. دابا نحاولو أننا الأعداد اللي عندنا فيها المجهول طرف والأعداد الصحيحة الطبيعية في الطرف الآخر. إذا 6x ناقص 5x تساوي زائد 4 للطرف الآخر تولي ناقص 4 زائد 5 للطرف الآخر تولي ناقص 5. إذا 6x ناقص 5x اللي هي 1x اللي هو x كتساوي ناقص 4 ناقص 5 نفس الإشارة. إذا عملية الجمع وما نساوش الإشارة ديالنا السالبة. ناقص 4 ناقص 5 هي ناقص 9. إذا للمعادلة حل واحد وهو ناقص 9. إذا للمعادلة حل وحيد وهو ناقص 9. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان في هذا الدرس، وإن شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي غنشوفوا المتراجحات كيفاش هما نتعاملوا معاهم.